دي ب70 ودي ب70. كله دول عاملين سبعينات. اي واحده من دول ب70. اي واحده من دول ب70 جنيه. الفصلة دي فصل شحن اهو. دي 70 جنيه. اه صدرك وجعك من كتر الشفط. دي عامله كام؟ دي هترجع للشركه تاني. بايظه؟ هي كانت بتبقى عامله كام؟ ده عامله 150. هي الفرشه اللي قدام دي بتاعتك اللي قاعد فيها الست؟ دي ولا الثانيه؟ لا مش دي التانية بتاعتك اه. بس انا اشتريت. انا مشتري منها، اصل انا شفتها انا وقفت